السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ النهاردة بقى ماما لقت الطماطم كتيرة في السوق ورخيصة، فقالت تخزن لها شوية طماطم، فقلنا ما يضرش نعمل لها الطماطم اللي هي عايزاها. فجبت لنا تقريبا 10 ونص طماطم، وقعدنا بقى حطيناهم في الحلل كده زي ما انتوا شايفين، وقعدنا نقطع فيهم وننضف فيهم. طبعا بنقطعهم بعد ما غسلناهم. تعالوا معانا بقى نشوف هنعمل ايه. نجيب كل الطماطم كده مرة واحدة بعد ما اتغسلت وكده، ونقطع فيها بقى زي ما انتوا شايفين كده. ما هي الطماطم ترخص على دماغنا تغلى على دماغنا، بس مش مشكلة. طبعا انتوا شفتوا الفيديو برطمانات الصلصة الصغير، وقلت لكم استنوا الطريقة. استنيتوا ولا نمتوا؟ اكيد نمتوا. يلا مش مشكلة، شوفوا الفيديو الصبح ان شاء الله على ما ينزل. هنقطع بقى كل الكمية دي لحد ما تخلص. اهم حاجة الدقة في العمل يا جماعة، ما نكروتش وما نكلكعش. هي كمية كبيرة بس مش مشكلة، هتنفع برضو. هنا بعد ما قطعناها هنفضيها هنا في الحلة، ونركنها بقى على جنب. هنا خلصنا الكمية كلها وحطيناهم الاتنين على النار زي ما انتوا شايفين. هما كده على البوتاجاز بقى بيتسووا على نار هادية. هنا كنت بوريكم الطماطم حمرا ازاي. وهنا بقى بعد هتتحرق يا ماما. هنا بعد ما استوت الطماطم وسبتها تبرد، حطيتها في الخلاط بقى، وبقيت ايه اضربها كلها علشان ايه نعملها صلصة. الخلاط وبرد زي ما انتوا شايفين الصلصة كده، حاجة جميلة يعني. خلصنا حلة، ودي الحلة التانية. زي ما قلت لكم اهم حاجة الدقة في العمل. هنا الصلصة بعد ما خلصتها كلها، بصراحة لازم تجربوها وتعملوها لاني بتوفر كتير معاكي، وهتبقى جاهزة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باي باي.